الو، ها بعد قلبي. هاي بعد روحي. على مود امي. وين؟ وين اني؟ اني اي. هسه بالدنمارك. شو تسوي؟ لان باكر عندنا لعبه احنا واليونان. لعبة مالت ايش؟ مال كسخيتك. هاي ايش بيك هاي؟ الو. ها الو. ها علاوي ايش بيك؟ يا علاوي، وش المعلم اللي قام يحكي يم الحسين؟ اي. معلم اللي صوت ملايين. اي ايش قام يحكي؟ يم الغيم. شو يسوي؟ لعد المالكي ما يقدر يعطيني من عني اخته للمالكي. لا لا تحكي على عمو ابو اسراء. منو؟ لا تحكي على عمو ابو اسراء. انا على ابوه لا ابو حتى صار لا ابو نيش اخته. ليش؟ لان جاي يطلع المعلم 3 ملايين. ايوه. وانا ربه مشتعل. ليش ايش بيك؟ لا شهادة جامعة اني شهادتي. حين الحس المعلم ايش قد يعطوه؟ هسه طوهم هاي المعلمة كانت حسرة عليها العباء. ايه. هسه تلبس زهرة الخليج. هلا وعين. تشتري ببرقة العباء. ده قحاب وصارن. ها؟ قحاب وصارن اقول لك. صارن عمي بعد اقدر احاكيه هناني. لا ليش يروح لك فدوة عيني. لا يروح لي فدوة لا ابدا، على صفحة ابو المالكي. اقول لك انت ما علينا بهذا الحال. لا يلا احكي. صدق شو اتصلت؟ لا. بعد. شنيت؟ اي. كنت يوزع مي بالصحراء. انت ويانا. انا وبلال الحبش وعمار بن ياسر. مي يعني مي معقم لو هيجي؟ لا لا لا، ترسنا من النهر. يا نهر؟ مال الكعبة، مال شنيدل. مال ايش؟ مال بالنهر. زين خابط لا صافي؟ خابط لا صافي. اي. الا نروح نجي مصري ونشتري ونعني اخت المالكي. انت اليوم حاط غورك وغور الرجال، شو عليك بيه؟ انا على ابو المالكي. اي. لا ابو عبد العزيز. لا ابو عمار بن ياسر. فهمت لو لا؟ خلنا حاشيك. قول. كنت خواتهم شلع. انت اليوم ايش قد شارب؟ شارب سطله وبعد راح اشرب. بالعافية، سطله شنو؟ ايه ليش اقول لك؟ لان المالكي قبل يعيب على صدام حسين على العوجه. ايه. هسه طوريج العوجه. بالعافية. ايه وعنانه يسرب. ايه ليش حاكيك على ابوهم لا ابو ليش خواتهم، احنا خبطنا من عندهم. ها ندري. ها؟ والله ما اقول لك خل اسد الباب وشوية واخابرك. يلا سد الباب وانا على ابو الباب، لا ابو الكيلون، لا ابو يثرب، لا ابو الحبشة، لا ابو ليش خواتهم شلع من قامت حصاد النبل اليوم. ما ابو المالكي ليش ما يجيب كهرباء المالكي؟ ها ندري. خليه يعطينا كهرباء على ابو لا ابو ليش اخت طويريج من قامت حصاد النبي عماما هاجر النبي. بعد ها راح اموت. ها لا تموتين يا بعد قلبي، ليش تموتين؟ لين تدري ليش ما تموتين؟ ايه. قولي لي ليش؟ ليش؟ لان هسه المعلم ايه ياخذ 3 ملايين والساعة قليلة. ليش قليلة والله؟ هذا يا جيلي اللي رباه المعلم على ابو المعلم لا ونيش اخت للمعلم. مو هسه يقولون قم للمعلم يوجه التبجيلة انه شنو هو المعلم؟ استوى المعلم؟ استوى، مو يقولون مثل الرسول. انا الرسول؟ اي. الرسول لو يدري غير اي كان ما اجى ولا برز شخصيته. لو يدري شكو. شكو؟ اي. المعلم ياخذ 3 ملايين ويصير قليله، كان عليه حصر بطل ميرندا. اي والله. ها؟ والله حكيك ذهب. كان ما يقدر يشرب شاي المعلم. ربه طاير. شنو ربه طاير؟ ادرتهم سواه شنو انا على ابو المعلم، لا ابو حتى المالكي، لا ابو نيتي اخت المالكي. انا شر ما املك بالعراق، ليش ما يعطيني المالكي؟ ليش يعيب على العوجه؟ مو يعيب على العوجه كان صدام حسين، هسه طويريج العوجه عمي، انا على هدى ابوه. اقول لك. دليني. انت وين الله عليك؟ انا شو تسوي؟ جاي ازور. ها جاي تزور؟ جاي ازور بالكعبة. انت ويا من؟ انا وربعي. ربعك منو؟ انا قلت عمار بن ياسر وبلال. ايه. وهذا مقتدى الصدر الناس اخت العراق. ايه. ايه يعني هو ما عندي شيء انت. حباب اسد الباب وارجع اخابرك. خرب رب الباب، لا ليش تسدين الباب؟ سدي الكليدور. خاف اهلي يسمعوني فدوه، خل اسدها وارجع. نعم نعم يتصبح. يلا بعد قلب. يا الله. يلا.